يريد يعرضها، بس احنا عندنا فيديو سحبناه من الانترنت. هذا الفيديو جدا مهم، يخص الشباب العراقيين المبدعين او المخترعين. خلينا نشوف هذا الفيديو شنو هو ويا المخرج ونرجع لكم مباشره، لا تروحون بعيد. كونوا قريبين. من جديد اهلا بكم احبتي المشاهدين. امير صباح، مخرج عراقي مبدع لم يتجاوز عقده الثاني، حصل على جائزة افضل نتاجات للهواة في مهرجان بغداد السينمائي الثاني. اكيد احنا كشباب نفتخر بهذا الشاب العراقي اللي فاز على افضل مخرج هواة. امير صباح، تحياتنا لك، وين انت موجود؟ هذه اغنية يمكن مو؟ اي طبعا. ايضا مبروك لك، واحنا نفتخر بك كشاب عراقي. اكيد احنا يا تيمور نهنيه ونبارك له بهذا الانجاز العظيم. مو قلت لك عراقيين؟ عراقيين وين ما يروحون، وين ما يروحون يزرعون، وين ما يروحون هم يحققون انجازات ويحصلون على اعلى الجوائز واعلى المراتب، لان هم دائما طموحين، مكافحين اسباع واسباع. بالضبط، اسباع. احبتي المشاهدين.